مساء الخير عليكم. اليوم باغي نتكلم على واحد les commentaires شفتهم في فيسبوك. Justement البارح كنا 29 مارس في الجزائر، كان كاينه مسيره كبيرة فيها خرجوا النساء يطالبوا بحقوق ومنها حذف قانون الاسرة الحقار للمراه. Donc هاد le code de la famille فيه بزاف من القوانين. Donc quelques exemples: عندنا la tutelle, donc la femme reste sous tutelle à vie. مرأة عندها 60 سنة باغية تتزوج خصها l'accord تاع ولي أمرها. مرأة مطلقة عندها ولاد باغية تعاود تتزوج تفقد ولادها، وغيرها من القوانين الحقارة. وهادو النساء راهم يطالبوا بالمساواة بين الرجال والنساء، كلنا مواطنين، وهذه المساواة حاجة أساسية لبناء دولة قانون وعدل وديمقراطية. Donc انا قريت بزاف من les commentaires والناس تقعد تعاير وتطيح زعما من اجل الدفاع عن الاسلام، وانا زعما هذه الناس تطيح باش تدافع عن الدين مازال ما نفهمها، بصح معليش. يعني بلي حنا عنا في المجتمع الناس تستعمل الدين باش تسيطر على المرأة. Donc il y a des gens qui instrumentalisent la religion pour dominer la femme. و il y a autre chose تاني، c'est que حنا الدستور تاعنا دستور رومي يطبق القانون المدني مثل في بزاف تاع البلدان عندنا، مثل تونس، مثل الدول الأوروبية وغيرها. Donc صح الدستور يستعرف بالإسلام كدين الأغلبية، donc la religion musulmane est reconnue par la constitution، بصح ce n'est pas la source du droit. ما عندناش الشريعة، ماشي هي منبع القانون إلا في قانون الأسرة. Donc قانون الأسرة c'est le seul code اللي فيه نطبقوا الشريعة، وهذه c'est une injustice كبيرة parce que الاسلام بانت لكم غير في حقوق المراه. وحاجه تانية، c'est كاين بزاف ناس اللي راهم يقولوا صح مطالبكم صحيحه بصح ماشي وقتها. انا دون نجاوبهم بصح عمرها ما كانت وقتها. من البداية تاع التاريخ الحديث الجزائري، المرأة الجزائرية تدافع على بلادها، تدافع على ولادها، ودائما نسكتوا المطالب النسوية اللي طالب بهم المرأة، que ce soit après la guerre d'indépendance, après la décennie noire. دائما المرأة elle est au premier rang de la lutte. أيو كي نوصلوا للأمن، quand on arrive à la paix، ننسوها ونسكتوها. واليوم ما غاديش تنحشلنا. منذ ال 22 فبراير المرأة تخرج برا طالب بالتغيير. ايوا التغيير غادي يندار بهاد المطالب النسوية اللي خصنا نسمعوها ونحترموها. Donc دروك انا وصلنا في un moment hyper important من الحراك. Il faut réussir à structurer, il faut réussir هاد le changement اللي نطالبو بيه. Donc انا نقولو خصنا جمهورية تانية، خصنا دستور جديد، و surtout ديمقراطية شعبية حقيقية. Pour avoir une vraie démocratie خصنا on doit respecter la diversité، خصنا نسمعوا لجميع مطالب افراد المجتمع و on doit écouter tout le monde, respecter tout le monde. ايو ماشي هكا اللي غادي نقسموا الحراك، bien au contraire. نشوفوا شا صرا في مصر. Donc كان كاينه la révolution في 2011، في 2013، و justement ال problème تاع المصريون c'est que كانوا يقولوا لا، ما خصناش نخمو دروك في المطالب الجديده، قبل اسقاط النظام عاد باش نقعدو نخمو في المطالب. اي تنحشات لهم، دروك راهم عايشين في ديكتاتوريه ثانيه. وحنا ما خصنا نتعلموا من هذه الاخطاء وما نعاودوهاش، parce que انا من البداية نقولوا السلمية السلميه، باش نورو بلي الشعب الجزائري مثقف ومربي، il est civilisé, il est pacifique. ايوا كي تجي في حقوق المراة هنا يبان العنف. كاين بزاف يقول لك لا، خاطرش هذه الثقافة تاعنا، حنا الشعب الجزائري ومسلمين، ايوا هذه هي الثقافة تاعنا. بصح انا عمري ما شفت ثقافة ما تطورش، وعمري ما شفت زعما une culture qui reste figée et qui n'évolue pas avec le temps, les contextes et l'histoire du peuple. Donc هذه حاجة اللي خصنا qu'on doit accepter بلي الثقافة la culture est soumise à des changements, à des évolutions. واللي يقول لك لا، راكم باغيين المساواة تروحوا تعيشوا في البلدان الغربيه، سمحوا لي، بصح البلدان الغربية ما كانوش فيهم حقوق نسويه. Il y a eu كيما في الجزائر des femmes اللي elles ont lutté pour des droits. وتاني عايروهم وضربوهم وراحوا للحبس غير من اجل حق المشاركه في الانتخابات. Donc si je dis tout ça, c'est تاني باش نشجع النساء والمواطنات الجزائريات ونقول لهم بلي il faut continuer à lutter, faut pas avoir peur, faut pas se laisser intimider par هاد les réactions négatives اللي شفناهم من البارح. Et en plus, هاد النساء اللي راهم يطالبوا بحقوق باغيين يبنوا الدولة مع الرجال، راهم باغيين يقعدوا في بلادهم parce que l'Algérie, c'est leur terre et elles n'ont pas à partir pour avoir des droits. و justement حنا انا باغيين نديرو هذا الحراك مع الرجال، ensemble, unis. والرجال ما خصهمش يخافوا غير كي يشوفوا مطالب نسويه. حنا ما جيناش ندوكم بلاصتكم، جينا ندو حقنا، وحنا باغيين قانون يحمينا وماشي قانون يحقرنا. و j'espère الناس غادي تفهم بلي il y a que de bonnes intentions derrière هاد المطالب، هاد les revendications féministes, parce que féministe, c'est pas un mot qui doit faire peur. Le féminisme, c'est juste reconnaître بلي la femme, elle est discriminée parce que c'est une femme et c'est prendre conscience de ça. و نقولوا لا، حنا رانا باغيين المساواة. Le féminisme, c'est l'égalité seulement. وحنا رانا باغيين une société démocratique, on veut un état de droit وين جميع الحقوق تكون محترمة. و courage à tous les Algériens et les Algériennes qui se battent pour un changement dans notre pays. Merci.